Bonjour mes chers enfants, dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va faire la correction des exercices manuel le petit matheux niveau CM1. Allez, prenez avec moi la page 31. Donc, l'exercice numéro 4. Je range les figures suivantes par ordre croissant de leur ère. Donc, on a ordre croissant كما قلنا في الحلقات السابقة. l'ordre croissant يعني ترتيب تزايدي، يعني من الأصغر إلى الأكبر. نرتبوا هاد الأشكال هادو على حسب المساحات ديالهم. كما كتشوفوا أنا راني ديجا حسبت البارح، كما شفنا في الفيديو اللي حطينا البارح. باش كنحسبوا المساحة كنحسبوا عدد المربعات، مفهوم؟ اذا انا راني ديجا حسبت باش ما نضيعش معكم الوقت، باش يجينا الفيديو قصير. راني حسبتهم وكتبتهم. اذا بالنسبه للشكل عفوا ك، عندنا المساحه ديالو هي 36. الشكل بي المساحه ديالو 12. الشكل سي المساحه ديالو 12 ونصف. الشكل دي المساحه ديالو 24. الشكل او 32. الشكل اف 16. الشكل جي 15. هما راه بداو لينا ببي، يعني الشكل بي هو اصغر شيء، هو الشكل الذي لديه اصغر مساحه. اذا شكون هو الشكل اللي يتبعوه هنايا معنا؟ هو سي. الشكل اللي غادي يتبعهم جي، من بعد اف، من بعد اف عندنا 24 يعني دي، من بعد او، واخيرا ك. اذا الترتيب هو كالتالي: عندنا بي سي جي اف دي او ك. L'exercice numéro 5. Je dessine un polygone intérieur et un polygone extérieur pour encadrer la surface rouge comme dans l'exemple et je complète. شوفوا معايا هاد المثال. عطاو لينا واحد الجزء اللي هو مخدش، رسمنا الداخل ديالو واحد المضلع بوليغون يعني مضلع ياك، ومن الخارج ديالو رسمنا مضلع وحصرنا المساحه ديالته صافي. l'aire de la surface assurée elle est entre 13 et 39. نفس الشيء غادي نديروها في هاد الشكل هذا. غادي نرسمو واحد المضلع اللي يكون الداخل ديال هاد الشكل الاحمر، وواحد المضلع اخر اللي غادي يكون في خارج الشكل الاحمر، مفهوم؟ اذا كما كتلاحظوا معايا فانا رسمت هاد المضلع، رسمت واحد في داخل الشكل الاحمر ورسمت واحد اخر خارج الشكل الاحمر. اذا كما كتلاحظوا معايا ها هما صافي. دابا اش غادي ندير؟ غادي نحسب التربيعات اولا المساحه اللي عندي ديال المضلع اللي كاين لداخل صافي. غادي نحسبوا المساحه اللي عندنا داخل المضلع، داخل الشكل الاحمر، داكوغ. ومن بعد نحسبوا المساحه الكليه يعني اللي فيها الشكل الاحمر وهذا المضلع الصغيور. اذا فانا حسبتهم، لقيت هنايا داخل وسط الشكل الاحمر لقيت 13، يعني هنايا لداخل 13 تربيعه، و على برا لقيت 51. اذا مساحه الشكل الاحمر فهي محصوره ما بين 13 و 51. اذا التمرين رقم 6. je calcule l'aire dans chaque cas et je complète le tableau. كما كتلاحظوا معايا عندنا 3 الاشكال، عندنا A B et C صافي، وعندنا واحد الجدول غادي نحسبوا فيه المساحه ديال كل شكل. كما كتلاحظوا معايا هنايا لتحت
عطاو لينا جوج ديال المربعات. صافي عطاو لينا جوج المربعات. اذا غادي نشرح لكم دوك المربعات كيفاش. اذا لاحظوا معايا هنايا عندنا هذا المربع، هذا المربع الكبير هذا كيساوي ليا 1 سنتيمتر مربع. صافي. وهذا المربع نيت هو نفسه مكون ليا من تربيعات، كتلقاو فيه مجموعه من المربعات صغيورين. صافي. وكل مربع صغير، كل واحد فيهم صغيور، كيساوي ليا 1 مليمتر مربع. متفقين؟ اذا بغيت نعرف المساحه ديال هذا الشكل. عندنا كل شكل فيه واحد، كل صف فيه 10 ديال المربعات صغيورين، يعني 1 مليمتر مربع و1 مليمتر مربع هي 2 الى اخره، يعني القاو 10 مربعات افقيا و10 مربعات عموديا. حتى لهنا متفقين؟ اذا الا بغيت نعرف المساحه ديال هاد المربع الكبير بالمليمتر، اش غادي نديرو 10 في 10 غتعطي لينا 100 مليمتر مربع. اذا هاد المربع هذا الكبير اللي هو 1 سنتيمتر. صافي. عندنا 1 سنتيمتر مربع. اذا بغينا نحولوها لمليمتر مربع، راه هي 100 مليمتر مربع. متفقين؟ اذا نشوفوا الشكل ا. اذا ما هي مساحه الشكل ا بالسنتيمتر مربع؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا 8 سنتيمتر مربع. نحولوها لمليمتر مربع. شنو قلنا بان 1 سنتيمتر مربع كتساوي لينا 100 مليمتر مربع. اذا 8 سنتيمتر مربع هي 800 مليمتر مربع، 800 مليمتر كاري. عندنا الشكل بي، عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا 8 ماذا؟ 8 سنتيمتر مربع. اذا نحولها لمليمتر مربع هي 800 مليمتر مربع. نشوفوا الشكل سي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اذا مساحته هو 9. بغينا نحولها لمليمتر مربع هي 900. اذا هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار هذا. شكرا على المتابعه ديالكم. ما تنساوش تشجعونا باللايك وبالبارطاج باش تكبر القناه ديالنا ان شاء الله. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.